الله يسلمك. نبي ننتقل معنا الشاعر مصلح بن فرحان الهذيلي البقمي. مصلح الله يحييك. الله يبارك فيك يا اخوي. شاعر وجودك الليلة مهم مشاركتك معنا طبعا. عساك في الوجود انتم اللي يسمع. اولا اشكر الشاعر فهد السحيحير على حسن الاستضافة. يستاهل. ثانيا اشكر قناة صدى على حضورها وتواجدها دائما في الساحات المقابلات الشعرية وغيرها. الله يسلمك. المشاركة طال عمرك. المشاركة طال عمرك انتم من يسمع. هذه قصيدة اجتماعية. وقول يا الله يلي ما خفى عنك وسواس، يا باسط 77 طباقه، ويا مجري فلك على وزن وقياس، يا فارج العبد نهار الضياقه، اجعل كلامي صدق ويديره احساس، لا تجعله يا رب قول الفاقة، ثم استمع يا طيب العرف والساس، نصيحة مني على شكل باقة، رافق تقي الرفقة ترفع الراس، رفقة تقي الدين خير الرفاقة، وصابها محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. خيرة الناس وصابها محمد وهو خيرة الناس، مثل بحامل مسك راعيه تاقه، ورفقة رجال الطيب تشفي من الباس، ونفسك يجي فيها سعد واشتياقه، رجل سديد وفي المواجيب نبراس، ولا باد من جور الخلايق نطاقه، تلقى رفاقه ما تلوثها الادناس، وتلقى كلام صدق عذب سياقه، وتكسب مع اهل الدين عزه ونوماسه، خير من ناس تلم الدقاقه، ولا تتخذ مع تارك الدين مجلاس، احرص على فرقاه ما به شفاقه، ولا تتخذ مع تارك الدين مجلاس، احرص على فرقاه ما به شفاقه، رفقة خباث الدين رفقة خباث الناس تكسيك بعماس، ولا بد من بعد التجمع فراقه، مسرع تفرقهم لجنة الاتعاس، مع الذي منهم جويد صداقه، ما ينفعك وقت الصمايل بمرواس، مثل الطريح اللي ثوابه شقاقه، جرت رحوله فالوفاء مال هرماس، ماله مع اهل الجود لو حمل ناقة، مثل الشري ريحه خبيث بلا قياس، وان ذقت طعمه مر صعب مذاقه، ويحط لك من فعلته 5 اجناس، حتى ينوشك من طرفها علاقة، نمام ومنافق ولا الهرج محساس، ماله مع اهل الدين والعرف طاقة، ما غير بين الناس ضايع ومحتاس، لا ريح لسانه ولا ارتاح لسانه. الله يكفينا شره. الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافية، صح لسانك. صح الله بدنك.